مرحبا بكم في موعد جديد من سعدك يا الأطرش، تلقاو كل نهار السبت من 9:30 حتى يكشي الماضي ساعتين، برشا جو، برشا موزيكا، موزيكا موزيكا حلوة ياسر تستنى فيكم. اليوم émission spéciale على خاطر اليوم c'est la finale، c'est la finale. donc حسيتوا ياسر وفهمتوا ياسر l'ambiance على خاطر معنا اليوم عامر organiste معنا، وباش يكون معنا زاد في ال membre. مرحبا، مرحبا. مرحبا بك خويا عامر، نورتنا اليوم. معنا ثامر الحجري ذهبت، باش يكون معنا زاد في بالطبيعة باش يكون معنا في ال membre du jury، ومعنا جمهور حلو ياسر ياسر ياسر. تروح معنا اليوم في ال finale، تروح معنا un voyage، bon، un week-end pour deux personnes في واحد من les hôtels الحلوين ياسر نتاع تونس، بالطبيعة تونس، الحمامات ولا نابل ولا سوسة ولا جربه. donc كما قلت ال week-end هذايا برعاية TLS Voyages. donc نعاود ذاك مرة اخرى، اليوم بالنسبة اليوم c'est la finale، عندنا liste نتاع اللي ترشحوا durant les 3 semaines، ثلاثة جماعة الاخرانيين هما اللي باش نكلموهم اليوم، هما اللي شرحوا معنا ال week-end هذايا. اما انتم تنجموا تشاركوا معنا على ال page فيسبوك راديو 6 تونس 97 FM باش تعطيونا ال vote شكون اللي باش يربح لل finale. معنا jury اليوم باش يقولوا هل انه المتسابق اللي معنا يترشح معناتها ويشعبت في الليستة اللي نتاع ال vote، وانتم من بعد اللي تقرروا شكون الصوت اللي عجبكم، شكون ال performance اللي عجبتكم، شكون اللي باش يربح معنا اليوم في سعدك يا الأطرش في ال finale. اليوم موزيكا حلوة ياسر و spéciale واختاريها خاطرها عندها charme حلو ياسر، عندها كيفاش نقول لك معناتها جو حلو ياسر ياسر، وما تصورش شكون ما يعرفهاش ولا ما يحفظهاش. اليوم الاغنية نتاع اليوم هي عندك بحرية بصوت الفنان العظيم بطبيعة الحال الفنان الوديع صافي. هذه الموسيقى نتاعنا نتاع اليوم. نعاودك مرة اخرى، انتم اللي تفوتيو وانتم اللي تربحوا اليوم المستمع اللي عنده احسن performance واحسن صوت باش يربح معنا un week-end pour deux personnes. نمشيو نسمعوا الموسيقى ونرجعوا لكم بعد مع تليفونات.